Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa la haula wa la quwwata illa billah amma ba'd. نحن الآن في الطالب الثاني عشر اسمه شمداني فترزقي. صحيح؟ شمداني أو شمديني؟ شمديني. سمعني. شمداني. شمداني حفظ 12 جزءا وسمع إلى أصحابه إلى صديقه. إلى من تسمع؟ إلى أليكس. 8 أجزاء. سنسأله إن شاء الله ب4 أسئلة. أنت مستعد؟ إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ثم لا ينصرون. ها؟ ثم لا ينصرون لا. لهم الأدبار والله يحب الصابرين. انتهى الآية. لهم الأدبار يا أيها الذين آمنوا إذا قتلتم الذين كفروا فلا تولوهم فمن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال إلا اقرأ ترتيلا إلا متحرفا لقتال. إلا متحرفا لقتال متحرفا لقتال. فلقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. يا أيها الذين سميع عليم. ذلكم أن الله موهن كيد الكافرين. يا أيها المؤمن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود فلن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول ولا ليس ورق رسول الله. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول لا، ليس هناك ألف لام. ورسول. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسول ولا تولوا. أطيعوا الله ورسوله. أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا أنا. كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
هم لا يسمعون هم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله إن شر الدواب عند الله صم البكم الذين لا يعقلون شر الدواب عرفتها؟ ولو علم الله فيهم خيرا ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسب نكالا من الله. بسم الله والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بظلمه وأصلحوا فمن تاب من بعد ظلمه وأصلحوا فأصلح فإن الله يتوب عليهم إن فتوب فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلموا أن الله ألم تعلموا ألم تع ألم تعلموا ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير
يا أيها الذين آمنوا يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم عن مواضعه لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ولو شاء ومن يرد ومن يرد الله فتنته فلا ومن يرد الله فتنته فتنته ومن يرد الله فتنته فلا تملك له من الله ومن يرد الله فتنته فلا تك في مرية فلا تملك له ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا من الله شيئا ولو شاء الله أولئك الذين لم يرد الله أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم الله أن يطهر أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم ذلك لهم في الدنيا لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم sampai قال السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين لا يعلمون كذلك قال الذين مثل قولهم كذلك قال الذين كذلك قال الذين لا يعلمون كذلك قال الذين من قبلهم كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا لكم الآيات قد بينا لكم
Qad bayyana lakum Qad bayyana lahumul قد بينا الآيات لقوم يؤمنون Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Falan tarda أخير tilka tilka ayatun inna ursilna in inna arsal inna arsalnaka ilaika إنا مستقيم بشر نذيرا بالحق بشيرا ونذيرا فلا تسأل عن أصحاب الجحيم فلن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ولي ولا من ولي لك الله لك من الله لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير أم طيب آخر سؤال اقرأ أول سورة التوبة أغير سؤال مرة واحدة مرة أخرى إن لم تستطيع حسب وأنقذك 20 أنت إلى أي جزء؟ ها؟ 12 اقرأ أول سورة هود عرفت سورة هود؟ سمعت سورة هود؟ نعم اقرأ ألف لام را. كتاب أحكمت آياته عرفته؟ قلت خلاص ها؟ tidak salah tidak salah هذا ليس 11 salah اقرأ وما من دابة
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ليس ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة من بعد ضر رحمة ثم نزعناها منه ثم نزعنا منه ثم نزع منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء أمستهم لا درسنا نقف الابتداء لا يمكن الابتداء بحرف آخر. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء أمسته ليقول ليقولن ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. حسبك يا شمداني، جزاك الله خير. لكن أعطنا انطباعاتك في هذا السمستر و evaluation. Awalan ana ashkuru ila Allah azza wa jalla qad atini Azza wa Jalla. azza wa jalla qad atini ni'aman katsira eh hatta hatta astati qara'ul Qur'an aqra'ul Qur'an fi kulli yawm. Alhamdulillah. Sanian syukran ma'a syukran ila musrif ila musrifin kad alimni Allamani. alamani. Selama buat taklim, evaluasi kamu apa? Apa yang kamu rasa kurang semester ini? Mungkin nakis mungkin semester hada Khalil Uraji semester di semester god insyaallah anak kathir terus. Baik, jazakallah khair Syamdani, barakallahu fiik. Tafadhal.